علينا احنا والقلوب. بناشد كل مسؤول، بناشد كل مسؤول، وبناشد الرئيس ذات نفسه يجيب لي حق ابني، ماليش غيره، وده عمري ماليش غيره، وحيدي. نحن ناس بسطاء لا نملك في الدنيا غير ثقتنا في الله سبحانه وتعالى، وبنثق في رجال العدل، وبنثق في رجال العدل. شفتوا جوا مجلس المدينه برضه، السيد رئيس مجلس المدينه جاءت، والسيد المحافظ جاء هنا وشاف الموقع وشاف الاماكن كلها في البرك والمستنقعات، ولم يتم عمل شيء. طبعا هنا كمان في مشكله خطيره ممكن تهدد امن الناس، هي الكشك كله غرقان ميه بتاع الكهرباء، يعني موال خطير للغايه. لك الله يا مصر، لك الله، وعانك الله يا سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي. واشكر سيادتك والقناه اللي شرفتنا ولبت طلباتنا وجات عشان ترفع صوتنا للمسؤولين. بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، اهلا بكم في حلقه جديده من صوت الاقصر. وصلتنا استغاثه من شاهد عيان الى السيد وزير النقل والمواصلات. رصد احد القادمين من مركز اسنا محافظه الاقصر، وفي رسالته يقول بأن ركاب من كثرة الزحام يركبون على بعض، ومنهم أطفال وسيدات وكبار السن، ولا يوجد أماكن للجلوس، والبعض يصعد إلى مقدمة القطار، مناشدا السيد وزير النقل والهيئة العامة لسكك حديد مصر بالعمل على منع هذه الظاهرة حفاظا على حياة المواطنين، ومطالب أيضا بتوفير عربات للقطار رقم 751 والنظر إلى محطات مركز إسنا بأكملها لا يوجد بها مقاعد للجلوس، مما يؤدي الركاب بالجلوس على الرصيف. ومعنا أيضا في هذه الحلقة توجهت كاميرا صوت الأقصر إلى مدرسة السليمي الابتدائية بمنطقة منشاة العماري بمصاحبة الأستاذة أماني الشعولي أمين المرأة بحزب مستقبل وطن، وبعض أعضاء الحزب المشاركين في تقديم هدايا للطلاب في نصر أكتوبر وحل مشاكل المدرسة. ومعنا في هذه الحلقة لقاء مع الدكتورة ولاء محمد الصغير، استشاري طب وجراحة العيون بمحافظة الأقصر. انتصرنا في حرب 6 اكتوبر وعبرنا ورفعنا العلم، واحنا كلنا حتى نلاقي احنا معانا جايبين هدايا، واحنا حزب اسمه مستقبل وطني. انتوا المستقبل، احنا جايين علشان نشوف المستقبل. احنا مصر بتحبنا واحنا بنحب مصر، مصر قدمت لنا كتير. عايزين النهارده نقول ايه بقى؟ نقول مع رئيسنا تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، برافو. كل سنه وانتم طيبين. اهلا بكم اعزائي المشاهدين وحلقه جديده من برنامجكم صوت الاقصر، ومعاكم النهارده من منشاة العماري وتحديدا من مدرسه السليمي الابتدائيه. بنتابع نشاط حزب مستقبل وطن، ومعانا النهارده هتكلمنا عن جوله الحزب استاذه اماني الشعولي، رئيسه امانه لجنه المراه بالحزب. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا، ازيكم؟ انا سعيده بيكم جدا. انا امانه المراه حزب مستقبل وطن بالاقصر، وانا يسعدني النهارده اني ابقى موجوده مع اولادنا. المدرسه دي مدرسه جميله، الولاد اللي فيها انا حاسه هما المستقبل. زي ما قلت لهم احنا اسمنا مستقبل وطن، حزب مستقبل وطن. هما المستقبل، هما الركيزه اللي المستقبل هيتبني عليها. انا نزلت لهم النهارده علشان نديهم هدايا بسيطه، هدايا رمزيه جدا عشان يشاركوا في احتفالات اكتوبر. كل الولاد لازم الجيل الجديد ده يعرف ان احنا قد ايه تعبنا، قد ايه اكتوبر دي جت على دم الشهداء، قد ايه احنا رفعنا العلم بدم الشهداء وما زلنا بنرفعه بدم الشهداء. اكتوبر ما انتهتش، اكتوبر شغاله معانا دايما. احنا الرئيس بيقول
في خطابه الأخير إنه الشعب المصري والجيش المصري اللي قدر يعمل نصر أكتوبر هيقدر يعمله تاني. وإحنا فعلا الرئيس كل يوم بيحقق نجاحات رهيبة في العملية الشاملة في سيناء، وكل ده بدم شهدائنا، إنه إحنا بنرفع دايما علم مصر خفاق، وإحنا عايزين نغرس ده في ولادنا في الجيل الجديد. بنقول لهم حبوا مصر، مصر ادتنا كتير ومصر تستاهل مننا كتير. فمن فضلكم عايزين مصر تبقى امانه في ايد كل واحد مننا. هم دلوقتي بيذاكروا، لكن بعد كده هم اللي هيطلع منهم الضابط والجندي والعامل والدكتور والعالم، كل دول هيخدموا مصر. لازم من الاول نبتدي بالجيل الجديد، نقول له حب مصر، علشان لما هو يبقى مرتبط بمصر لا نشوف ارهاب ولا نشوف عمل جبان ولا اي حد يقدر يستقطبهم انهم يخرجوا ويخربوا في بلدهم، بل كل واحد يحس البلد دي ملكه بتاعته، امه اللي هي الحضن الدافي اللي مهما دور مش هيلاقي حضن ادفى من حضن مصر. ميرسي جدا، شكرا. ومعانا مدير مدرسة السليم الابتدائية، أهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا بك استاذ عبد العزيز محمد عبد العزيز، طبعا من نشاط العماري هنا وقائم باعمال النظام. قلة الإمكانيات بتأثر على جودة التعليم؟ لا، قله الامكانيات لا تؤثر على عمليه التعليم، لان الاخوه الزملاء هنا في المدرسه كلهم مجتهد، والطلاب اصلا برضه في قابليه للتعليم، واولياء الامور بيتابعوا ابناء التلاميذ. فالحمد لله يعني العمليه التعليميه قله الامكانيات لا تؤثر عليه، والدليل يعني ان غالبيه الطلاب اللي هنا من الطلاب الممتازين. طيب احنا شفنا ان المدرسة يعني بجد ان احنا هنقول مدرسة لان بيكون في عمليات تعليم، لكن بصراحة هي مكان غير مؤهل. هو طبعا لملعب وفصول ضيقة، يعني المدرسة بتخدم تقريبا 150 طالب. اشرح لنا بالظبط مشكلة المدرسة ان المدرسة دي متفرعة كده معاناة، يعني مدرسة معاناة. المدرسة دي طبعا من زمان يعني هنا مبنية على اساس انها في البداية كانت كتاب، بعد كده تزرعت مدرسة، والمدرسة طبعا يعني بتخدم البيئة المحيطة بها هنا عشان طبعا بعد المسافة من المدارس الأخرى. فإن شاء الله يعني ربنا يكرم كده والدولة تهتم بها وتخليها لنا مدرسة جميلة إن شاء الله. وطبعا بالرغم ان مفيش تأثير على جودة العمليات التعليمية، بس اكيد برضه في معاناة في اتمام العمليات التعليمية، واكيد برضه بيبقى في نقص في الأنشطة او هو بالنسبة للمبنى المدرسة زي ما انت حضرتك شفت المدرسة من 5 فصول، الفناء بتاع المدرسة صغير جدا ومفيش حجر للأنشطة التعليمية، فيعني دي بتأثر على عملية الأنشطة التعليمية. فبناشد السيد وزير التربية والتعليم أو المسؤولين بالدولة الاهتمام بالمدرسة أو بناء المدرسة، وتكون هناك حجرات للأنشطة وللملاعب بالنسبة للتلاميذ، لأن التلاميذ هنا بصراحة رغم جودة التعليم رغم أنهم فاقدين عملية الأنشطة بالنسبة لبيئة المدرسة والمكان اللي احنا فيه. ومعانا من الشباب المشاركين والعضو بالحزب متعرف بيه محمد، طبعا عضو من حزب مستقبل الوطن، من أمانة المرأة، مدام أمين الشهوري. طبعا مستقبل حزب وطن طبعا كان في طبعا من الافكار المبادرات اللي احنا كنا بنعملها، من ضمن المبادرات ان احنا النهارده قمنا بزياره مدرسه اسلاميه السليمه. المدرسه السليمه دي طبعا احنا طبعا على حد علمنا ان هي طبعا مدرسه تحت خط الفقر، طبعا بمشاركه وزير التربيه والتعليم، وطبعا كان في استقبال كبير جدا من المدرسين ومن مدير المدرسه ومن الناس داخل المدرسه كلها، وطبعا احنا لقينا طبعا فرحه كبيره من الطلاب. في طبعا متطلبات كتيره جدا للمدرسه نفسها، تحسين مصر المدرسه وتحسين، هي محتاجه اعاده بناء يعني. هي فعلا محتاجه اعاده بناء. طبعا بالنسبه للديسك طبعا محتاجه زيادة كتير، طبعا في طلبات كتيره طبعا طلباتها، فان شاء الله يبقى احنا نوصل صوتهم وان شاء الله يبقى كويس اكتر واكتر. وطبعا احنا بنشكر كتير جدا جدا مدير المدرسه باستقبالهم
حزب مستقبل وطني. اهلا بك. النهارده طبعا كان في رساله تحفيز وتشجيع من الحزب للطلبه. احنا جينا النهارده مدرسه السليم الابتدائي اللي انتوا شايفين هنا عشان نشوف برضه مطالبهم وكده. كان في حاجات طبعا محتاجينها. المدرسه زي ما انتوا شايفينها محتاجه ان تتبني من جديد اصلا، منعدمه الامكانيات خالص والله لا خالص. الكثافه بتاعت الطلبه كتير عن المدرسه، برضه الطلبه يعني صراحه كتر خيرهم في المدرسه هنا. يعني في حاجات كتير عايزين نوصل الموضوع ده للمسؤولين وان شاء الله يعني، فاحنا بنحاول نعمل اللي نقدر عليه. شكرا. وما زلنا نتواصل مع الشباب المشارك بالجوله ومعانا نتعرف بحضرتك. مريم العماري. اهلا بك. كلمينا اكتر عن الجوله النهارده. بالنسبه لنا الجوله دي النهارده مهمه جدا، مبدئيا لان المدرسه دي تعتبر هي تحت خط الفقر، فهي محتاجه دعم اكتر من اي مدرسه ثانيه. اولا احنا لو دخلنا جوه المدرسه هي عباره اصلا عن بيت حد متبرع بيه. بالنسبه لامكانيات المدرسه ضعيفه جدا، كفصول ضيقه بالنسبه لعدد الطلبه. المدرسين والطلبه مجتهدين بطريقه مش طبيعيه، احنا بنحاول نوفر لهم المنافع، بنحاول مبدئيا كده، بس احنا بنحاول دي جوله مبدئيه نشوف برضه الوضع عامل ازاي، بحيث ان احنا نحاول نحسن على قد ما نقدر بوضع الحال، لان هم برضه كطلبه حقهم زي باقي الطلبه ان هم يبقى يتوفر لهم كل الظروف المناخيه وكل حاجه كويسه، علشان برضه احنا زي ما احنا محتاجين شباب ونشء ممتاز يساعد بلدنا ان هي تقوم، فلازم نوفر لهم الامكانيات دي. وطبعا احنا يعني اول حاجه لما شفنا الفصول كده كعدد، يعني احنا المكان اللي احنا موجودين فيه هنا حاليا في الاقصر عدد الكثافه السكانيه عاليه جدا، وبالتالي الفصول صغيره فمش بتقبل كل الطلبه، فدي حاجه مهمه جدا. احنا عايزين نخلي كل طالب ليه حق في التعليم ان هو لازم يتعلم، فعايزين نكبر الفصول، عايزين نحاول نخصهم برضه موضوع الامان ان هو كعدد كبير، وان صعب الواحد يبقى يراقب عدد كبير جدا برضه من الطلبه جوه يعني باهتمام. يعني فعلا انا بقى واخد بالي من كل طالب، برضو الباب هنا برضو يعني كل الامان، عن عوامل الامان عامه يعني محتاجين نركز عليها، لان الطفل برضو مش زي الكبير، لو حصل اي حاجه يقدر يتكلم، في اطفال بتبقى خجوله، فمحتاجين نوفر كل العوامل دي. فاحنا هنا بس مبدئيا عشان نظبط الدنيا كده مبدئيا ان شاء الله، بس لسه لنا جولات ثانيه في مدرسه ثاني نشوف برضو الوضع هل هيتحسن ان شاء الله، يعني نشوف كل حاجه عشان نتخطى الموضوع ان شاء الله. المشاهدين وحلقة جديدة من برنامجكم صوت الأقصر. ومعانا النهاردة نموذج مشرف من أبناء الأقصر، دكتورة شابة وبالرغم من صغر سنها إلا إن لها شعبية كبيرة، وفي الحقيقة أنا شخصيا شرفت بوجودها معانا النهاردة. معانا دكتورة ولاء محمد الصغير، استشاري طب وجراحة العيون. أهلا بحضرتك. نورتينا في صوت الأقصر. شكرا جدا. شرفتنا حضرتك. طبعا امراض العيون العامه طبعا فيها مشاكل بتتكرر كتير. في امراض طبعا يعني احيانا بيتسكت عنها لحد طبعا ما تتحول لخطر كبير، زي مثلا الميه البيضاء او الزفره. هو احنا عندنا امراض العيون، في امراض منتشره جدا خاصه متعلقه بالسن، زي ما حضرتك ذكرتي من شويه مرض الميه البيضاء. مرض الميه البيضاء حوالي 90% من المرضى مرض الميه البيضاء ده مرض متعلق بالسن، 90% منهم مرضى كبار سن. بيبدا الموضوع بداية كتغيرات خاصه بالسن، زي ما حضرتك ذكرتي من شويه كنت بتتكلمي على مرض الميه البيضاء. مرض الميه البيضاء في الاساس بنسبه 90% ده مرض خاص بكبار السن. بعض التغيرات الجسميه اللي بتحصل في الانسان، زي مثلا لما نكبر في السن نبدا نحس ان حركتنا ضعفت، حركه مفاصلنا ضعفت شويه، دي حاجات بنسميها تغيرات سنيه. لما تتحول لمرض، لما تزيد وتحتاج تدخل الطبيب، ماشي، ده بيتحول، ده اصبح من حاله عاديه خاصه بالسن لمرض يستوجب العلاج. زي مرض الميه البيضاء. مرض الميه البيضاء ده عباره عن بدايته تصلب في عدسه العين نتيجه السن. لما يبدا يؤثر على رؤيه الشخص بطريقه تتعارض مع الانشطه اليوميه بتاعته،
ده يعتبر مرض يستوجب العلاج. 90% من مرضى المية البيضاء بنبدأ من عمر 50 أواخر الأربعينات لغاية 60 فما فوق. في حالات في المية البيضاء بتستوجب قرار من الدكتور إنك أنت لازم تدخل العملية دلوقتي، وفي حالات من المية البيضاء بيترك فيها الاختيار للمريض. بمعنى لو جالي مضاعفات خاصة بالمية البيضاء في العين، القرار مش خاص بالمريض. لو ضغط العين ارتفع نتيجة المية البيضاء، القرار مش خاص بالمريض، قرار خاص بالدكتور. علاج العين دلوقتي لازم يدخل المريض يعمل عملية، وإلا هيخسر نظره إلى الأبد نتيجة ارتفاع ضغط العين المصاحب للمية البيضاء. لو المريض دخل في التهابات قزحية نتيجة المية البيضاء، يبقى هوصل لنفس النتيجة. حصل عندي مضاعفات، المريض هيخسر الرؤية حتى لو اتأخر في إجراء العملية. يبقى القرار هنا خاص بالطبيب، لازم تدخل تعمل عملية دلوقتي. في حاجات تانية القرار فيها خاص بالمريض. لما يجي مريض عنده مية بيضاء، العين هادية، مفيش ارتفاع في ضغط العين، مفيش التهابات، بيقدر يمارس أنشطته العادية براحته، ماشي، لكن عنده مستوى من المية البيضاء، ويجي يسأل أدخل أعمل عملية دلوقتي ولا أنتظر؟ القرار في الموضوع ده خاص بحضرتك. لو أنت شايف إن مستوى النظر متأثر ويتأثر على الأنشطة اليومية بتاعتك، مش عارف تمارس حياتك، يبقى أنت المفروض تدخل عملية. لو أنت شايف إن أمورك مستقرة ومش عايز تدخل تعمل عملية دلوقتي، مفيش ما يستوجب إنك أنت تعمل عملية، لكن في ما يستوجب المتابعة، لأنك في أي لحظة ممكن تدخل في مضاعفات، ماشي، فهنضطر يبقى القرار اتنقل منك للدكتور، ماشي. في حالات المية البيضاء طبعا غير مرتبطة بالسن، زي الناس اللي بتتعرض للخبطات ممكن تدخل في مية بيضاء، الناس اللي عندها أمراض تعمل لها التهابات داخلية ممكن يدخل في مية بيضاء مضاعفة، دي مية بيضاء نتيجة مرض تاني، ماشي. دي الأطفال اللي بيتولدوا بمية بيضاء، ودي ليهم كاتيجوري خاص كده في التصنيف وتخصص دقيق في طب العيون، أساتذة معينين وأطباء معينين بيشتغلوا فيها، دي ليها تصنيف تاني خالص. لكن احنا لو بنتكلم عن المية البيضاء خاصة بالسن، ده تصنيفها بالنسبة لكبار السن. حضرتك برضو كنت بتذكري مرض زي مرض الزفرة. مرض الزفرة من الأمراض المنتشرة في البلاد المشمسة. في نظريات بتقول إن مرض الزفرة ده عرضة بيظهر للناس اللي بتتعرض لأشعة الشمس كتير. طبعا نظريات يعني ما تقدريش تحلفي عليها، في ناس بتتعرض للشمس بيجيلها الزفرة وفي ناس ما بتتعرضش للشمس بيجيلها الزفرة، لكن هي البلاد المشمسة نسبة حدوث مرض الزفرة فيها أكتر. برضو تصنيف مرض الزفرة ليه تصنيف كده معين في طب العيون، امتى اتدخل مع المريض وامتى ما اتدخلش مع المريض. في ثوابت في الزفرة لو حصلت انا بتدخل مع المريض اللي الزفرة عنده طريقة حركة مريحة للعين، يعني يجي يقول مثلا انا في اتجاهات معينة العين بتتشد فما بتتحركش في الاتجاه ده هيدخل يعمل عملية. المريض اللي الزفرة عنده داخلة بنسبة كبيرة في قرنية العين، ده هيدخل يعمل عملية. المريض اللي ترك المية الزفرة لغاية ما دخلت في مستوى رؤية، دخلت على الحدقة بتاعت العين، ده لازم يدخل عملية. في مستويات في الزفرة تصنيفها تجميل، ودي برضو متروكة للمريض، بمعنى مريض في بداية ظهور الزفرة لسه داخل حوالي نص ملي على قرنية العين، لا مأثرة على حركة العين، مش مأثرة على الرؤية، مش مأثرة على أي حاجة في العين، لكن تجميليا مش عاجباه، عندي حتة حمراء كده في عيني ومضايقاني. ده طبيا الاختيار متروك لحضرتك، ممكن تاخد قطرات تهديلك الاحمرار بتاع العين وتتابع مستوى الزفرة، لو كبرت تتدخل جراحيا، لو فضلت ثابته مش هنتدخل جراحيا. لا انا تجميليا مضايقاني، انا مثلا سني صغير والمنظر ببص والناس بتقولي انت ليه عينك حمراء وايه الحته اللي جنب عينك دي، يبقى ده داخل يعمل عمليه زفره علشان تجميليا الموضوع ده مضايق. بالنسبه للامراض العضويه زي السكر او الضغط او غيرهم، لها تاثير على العين؟ اكيد طبعا. الامراض العضويه، عندي مجموعه من الامراض العضويه ليها تاثير مباشر على العين او غير مباشر على حسب حالة المرض. السكر، الضغط، ارتفاع نسبة الكوليسترول، أمراض الكلى، دي كلها ليها ممكن يكون لها تأثير مباشر على العين، سواء تأثير ممتد أو تأثير وقتي. أشهر مرض موجود عندنا في المجتمع المصري منتشر جدا مرض السكر. يمكن لغاية كام سنة فاتت ما كانش عندنا التوعية إن مريض السكر لازم يفحص عينه بصفة دورية. كان المريض بتاع السكر شايف إن هو خلاص أنا بروح لدكتور الباطنة باخد العلاج، سكري متظبط، خلاص أموري كويسة، ما بيبدأش يلجأ للدكتور عيون غير لو بدأ يحس ان مستوى النظر عنده فيه تأثر، بيروح ككشف عادي خالص. انا جايه عيني مزغلله وسط الكلام بيقول ايه؟
عندي سكر تقريبا من 10 سنين، من 15 سنه، هو وظروفه. دلوقتي حاليا في المجتمع عندنا في الصعيد بدا يبقى معروف بالنسبه لمريض السكر وبالنسبه لدكتور الباطنه ان اي مريض جه عندي وتشخص على ان هو سكر اوجهه ان حضرتك لازم دكتور عيون يبص عليك. احنا عندنا السكر ليه نوعين من التاثيرات، تاثير وقتي، انا لو السكر معايا عالي فجاه عيني هتزغلل، او وطي فجاه عيني هتزغلل، ودكتور الباطنه بيبقى عارف الموضوع ده وبيظبطه. وعندي تاثير نتيجه حاجه اسمها شبكيه سكريه، نتيجه التغيرات اللي بتحصل في الاوعيه الدمويه نتيجه مرض السكر. زي ما مريض السكر بتحصل له تغيرات في الاوعيه الدمويه بتاعت جسمه كلها، في رجله في ايده، ممكن تحصل له جلطات في اي حته، ضعف في التئام الجروح. نفس الموضوع بالنسبه للشبكيه. مريض السكر ليه طريقه متبعه معروفه بالنسبه لكل دكاتره العيون، انه بيتحط له كده زي ما نقول بيز لاين. اول ما يتشخص ان هو عنده السكر يروح لدكتور عيون يتقاس نظره، يتصفح الشبكيه، ونحطه عند النقطه دي المريض ده شبكته سليمه ولا مش سليمه. شبكته سليمه ليه نظام متابعه معين خاص بانك انت ليك فحص دوري لشبكيه عينك على حسب النظام اللي مرصود في الكتب واللي مكتوب في البيبرز. بغض النظر انت بتشتكي او ما تشتكيش لازم تعمل الفحص الدوري بتاع الشبكيه، لانك لو ما عملتوش ممكن تتاثر الشبكيه من غير ما انت تدرك. مريض السكر ما بيدركش بتاثرات النظر غير لما تبقى حاصله عنده كارثه، لان مرض السكر من الامراض اللي بتاخد اطراف الشبكيه، وبالتالي انا كمريض اطراف الشبكيه دي عندي نسبه الابصار فيها ضعيفه، وحده الابصار بتاعتها مش متاثره قوي، فانا ما بركزش وما ادركش فيها. لو بدات عندي تحصل تغيرات سكريه على الشبكيه ببدا اقيمها، هل التغيرات دي محتاجه بس متابعه، محتاجه علاج، محتاجه تدخلات جراحيه على حسب الموضوع. نفس الموضوع بالنسبه لمريض الضغط او بالنسبه لمريض الكلى. اي مريض غسيل كلوي، اي مريض عنده ضغط دم لازم يفحص شبكته بصوره دوريه مع دكتور عيون علشان يطمئن ان ما حصلش اي تغيرات على شبكيه عينه، عشان يبقى كل ما كان التدخل بدري كل ما كان افضل للمريض. كل مريض سكر بيكون فيه تأثير على عينه ولا مش شرط؟ ولا مع الوقت برضه بيبقى فيه تأثير؟ لا مش شرط. هو في حاجات عندنا اسمها عوامل خطر. السن بتاع المريض، كل ما كان سنه صغير لما يصيب بالسكر دي عامل من عوامل الخطر تستدعي ان انا اتابع المريض بطريقه حريصه شويه. طول فتره المرض، المريض اللي عنده سكر سنتين غير المريض اللي عنده سكر 10 15 سنه، دي برضه بتاثر. لكن مش معنى كده ان كل مريض سكر ليه فتره طويله من مرض السكر يبقى حتميا هيدخل في تغيرات سكريه. بالعكس، ممكن مريض يكون عنده سكر من سنتين ثلاثه لكن دخل في تغيرات سكريه اسرع من مريض تاني عنده 20 سنه بيعاني من مرض السكر. وعشان كده بنقول ان متابعه الشبكيه في مرضى السكر دي حاجه اجباريه بالنسبه للمريض، ما ينفعش اهمل فيها، ما ينفعش ماليش اختيار فيها. دي حاجه كده زي الواجبات اليوميه بتاعتي، ان انا سنويا لو شبكتي سليمه لازم افحص شبكيه. لو الدكتور حاطط لي نظام عشان بدات ادخل في تغيرات امشي على النظام اللي قايل عليه الدكتور بالتفصيل زي ما قال. بالنسبة للنظارات بيبقى أفضل لو عن طريق طبيب بدل من الطرق العشوائية التانية؟ اكيد طبعا. هو لبس النظاره عموما مرتبط، انا مستوى نظري، في عندنا نظارات نظر لضعف النظر العادي، وفي عندنا نظارات قراءه للناس اللي هم فوق سن ال40. لبس اي نظاره في الدنيا لازم يكون بوصف طبي، يعني المريض راح للدكتور اتقاس نظري، اتشاف اذا كان عنده ضعف في الابصار ولا ما عندوش ضعف في الابصار، ايه المقاسات اللي بتشوف بيها حد الابصار كويسه، مقاس النظاره لو هو فوق سن ال40، مقاس نظاره القراءه مرتبط بسن المريض، مرتبط بشويه نظريه يعني تطبيقات طبيه بيمارسها الطبيب في العياده. فما ينفعش المريض من نفسه يروح عند محل النظارات ويقول له مثلا انا عايز نظاره مقاس كذا هشوف بيها كويس، او مثلا اخد نظاره والدي والبسها والله دي مريحاني في الرؤيه فتسكيه انا ماشيه بيها، او نظاره اخويا. كل مريض كل عين ليها مقاساتها المختلفه، ليها طباعها المختلفه، ليها الحاجات اللي بترتاح عليها. اللعب في مقاسات ان انا البس مقاسات مش بتاعتي ده مضر للعين. يا اما لو مقاسات بعيده خالص عن عيني انا هبقى مزغلل ومش شايف، وهتبدا عيني تلعب في طاقتها وعضلاتها علشان تخليني اشوف من النضاره دي، يا اما انا هلبس نضاره مش محتاجها وده برضو مضر لعيني. فاي نضاره لازم تكون بتوصيف طبي بمقاسات مكتوبه من دكتور، ومين المريض اللي محتاج نضاره قراءه ومين اللي مش محتاجها، ومين اللي عنده ضعف نظر ومين اللي مش عنده ضعف نظر. احنا دلوقتي طالع عندنا موضه في النضارات اليومين دول، فالكل عايز يلبس نضارات حتى لو ازازه ياخدوا قرار مع نفسهم بالظبط كده. يعني انا اعرف
شباب كتير كمان في سن المراهقه طالعه موضه النظارات، فبيروح بتاع النظارات طب انا هاخد شامبر كده واركب لي عليه اي مقاسات علشان امشي بيه، فطبعا الكلام ده غير صحيح تماما ومضر جدا طبعا. اكيد، خاصه لو انا لابس مقاسات مش بتاعتي ما تناسبنيش. محتاج نضاره هلبس نضاره، مش محتاج نضاره مش هلبس نضاره. حتى نضاره حفظ نظر دي طبيا ملهاش توصيف طبي اصلا، مفيش حاجه اسمها نضاره حفظ نظر. مفيش حاجه. هي انا عندي ضعف نظر هلبس نضاره، ما عنديش ضعف نظر مفيش حاجه بتحفظ نظري غير ربنا. معلومه جديده اول مره. لا والله بجد، لان هو اصطلاح نضاره حفظ نظر بنسمعها كتير من الناس. هو في الغالب لما بيبقى المريض مقاساته بسيطه والدكتور عايز يقنع المريض ان هو يلبس النضاره والمريض مش عايز يلبس النضاره، بيقول له طب دي حتى نضاره حفظ نظر ومقاساتها بسيطه وكده. لكن مريض ما عندوش ضعف نظر مفيش دكتور في الدنيا هيكتب له نضاره ويقول له علشان تحفظ نظر. مفيش. المريض اللي هيحصل له ضعف نظر هيحصل له ضعف نظر، لابس نضاره مش لابس نضاره هيحصل له ضعف نظر. احنا بنلبس النضاره علشان نشوف بيها كويس، عشان نعادل مستوى ضعف النظر اللي عندنا فنشوف كويس. وفي النهاية بشكر ضيفتي دكتور ولاء محمد الصغير، استشاري طب وجراحة العيون، وهنتابع اللقاء بإذن الله في حلقات أخرى قادمة. وكل التحية والشكر والتقدير لكم مني أعزائي المشاهدين، وإلى لقاء آخر. انتهت هذه الحلقة سريعا. كنت معكم محمد عبدو من صوت الأقصر. إلى اللقاء في حلقة قادمة.